بسم الله الرحمن الرحيم. إلهي أسألك غمسة في بحر نور هيبتك القاهرة الباهرة الظاهرة الباطنة القادرة المقتدرة حتى يتلألأ وجهي بشعاعات من نور هيبتك تخطف عيون الحسدة والمردة والشياطين من الإنس والجن أجمعين فلا يرشقوني بسهام حسدهم ومكائدهم الباطنة والظاهرة وتصير أبصارهم خاشعة لرؤيتي ورقابهم خاضعة لسطوتي واحجبني اللهم بالحجاب الذي باطنه النور فتبتهج أحوالي بأنسه وتتأيد أقوالي وأفعالي بحسه وظاهره النار فتلفح وجوه أعدائي لفحة تقطع موادهم عني حتى يصدوا عني مواردهم خاسرين خائبين خاشعين خادعين متذللين يولون الأدبار ويخربون الديار يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين وأسألك اللهم باسمك النور الذي احتجب به قوام ناموس الأنوار ووجهك النور الذي احتجبت به عن إدراك الأبصار أن تحجبني بأنوار أسمائك في أنوار أسرارك حجابا كثيفا يدفع عني كل نقص يخالطني في جوهريتي وفي عرضيتي ويحول بيني وبين من أرادني بسوء أو أراد ما تحييني به من فضائلك التي منحتني بها وفواضلك التي غمرتني فيها بسم الله الرحمن الرحيم وما إلي غمسة في بحر نور هيبتك القاهرة الباهرة فإنك دافع كل سوء القادرة المقتدرة حتى يتلألأ وجهي بشعاع وأنت على كل شيء قدير تخطف عيون الحسد يا منور كل نور ألبسني من نورك لباسا يوضحني ما التبس علي من أحوال الباطنة والظاهرة وأطمس أنوار أعدائي وحسادي حتى لا يهتدوا إلي إلا بالذل والانقياد والهلكة والنفاد فلا تبقى منهم باغية طاغية عاتية اقمعهم عني بالزبانية وهد أركانهم بالملائكة الثمانية وخذهم من كل ناحية بحق كل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا
أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب أو استأثرت به في علم الغيب عندك وبحقك عليك وبحقك على كل ذي حق عليك يا حق يا مبين يا حي يا قيوم يا الله يا رباه يا غياثا أسألك بأسمائك الحسنى وبصفاتك